السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا شيخ، كيف الحال؟ كويس؟ الحمد لله. طيب كيف حالك انت؟ الحمد لله مية مية. أنت كيف؟ كويس؟ كيف شغل؟ الحمد لله الحمد لله. كيف سوق سيارة؟ مشكلة ولا؟ لا ما في مشكلة، الحمد لله كله كويس. ما شاء الله تبارك الله. كيف كفيل؟ كويس؟ ما في كويس بس قرقر. لا ما في قرقر، مرة ما في قرقر ما شاء الله. ولا مية كفيل. أيوة أنا كفيل كويس الحمد لله، كل يوم مسخرة مزاك كويس الحمد لله. ما شاء أنت كفيل كيف؟ كويس؟ بس في شوية قرقر هو تعبان، ممكن هذا في سكر هو. أيوة في سكر. بعدين هو مخربان شوية قرقر. ما في مشكل، شوية كده. باكستان في موجود، هند في موجود، شوية كده. باقي كيف راتب على طول؟ شهر خلص ولا قرقر؟ بكرة سبعة هو معدي كفيل معدي بس. مدام ايوه كويس أحسن. أنا كفيل كويس الحمد لله. و أي وقت يعني قبل كلم قبل يدي كويس الحمد لله. أنت كيف؟ لا أنا ما أبغى، أنا ما في كلام. ما في مشكلة ما في مشكلة. الله كريم، رزق من يدي الله تعالى صح؟ أيوة. هو ممكن في نصيب يعني واحد يوم زيادة، ما في مشكلة. صبر ضروري. لازم صبر. اوكي بس اليوم كفي. هذا عربي كلام ان شاء الله، هذا كل نفرات ان شاء الله عربي لغة ان شاء الله. كل نفرات سماح ضروري سماح. كيف كويس ما في كويس؟ لازم سارے حضرات یعنی اس عربی کو سمجھو ہم کیا کہہ رہے تھے، اور کمنٹ میں بتانا بھی ہے ہم دونوں مل کے کیا کہہ رہے تھے. جس کو سمجھ آئی وہ عربی میں اپنا نام لکھ کے بتائے گا وہ کہاں ہے. جس کو نہیں سمجھ میں آئی وہ کمنٹ میں پوچھ سکتا ہے کہ ہم کیا بات کر سکتے ہیں، ہم کیا کر رہے تھے. اس سے ویڈیو میں ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، کچھ نمبر بھی دیں گے، اور آپ معلومات لینا چاہیں یا کوئی پریشانی ہو تو پھر بھی بتا سکتے ہیں آپ. اوکے اللہ حافظ، اللہ یحفظک انشاءاللہ.